السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم البنات، الله يدخل عليكم هذا رمضان بالصحة والسلامة. هو الناس اللي كيطلبوني على الوصفات ديال رمضان اللي هما ساهلين وممكن تطبقوهم. المهم البنات، بالنسبة للناس اللي ما كيسمعوش الفيديو اول حاجة وكيدخلوا عندي الواتساب يقولوا لي اختي راه يا اما تقلبت علينا الخدمة يا اما ما عرفناش كيفاش نديروا ليها، لحقاش اختي راه ما كتسمعيش الفيديو. وهاد المراية هذه الشيطانية اللي غادي نحط لكم دابا راه اللي كيقولوا لا راه كتثقف البنت. علاش غتثقف البنت؟ انت راه كتثقفي الراجل ماشي البنت. هذا الثقاف ديال الراجل باش ما كيشوف شي وحده اخرى من غيرك انت، يعني ما كيشوف حتى في شي وحده من غيرك انت بوحديتك. غير باش نفهمكم، حيت بزاف الناس كتقول لا راه كيتقفتي راسك. لا، تقفتي راسك الا قلبتيها على راسك، الا ما عرفتيش انت هادي بوحدها. اما باش غادي تخدميها مزيانه وتطبقيها بقانونها وتقولي لي تقفتني، وراه انت تقفتي راسك، انت ما عرفتيش تخدميها. ملي ما عرفتيش تخدميها ما تخدميهاش، حاولي تسمعي الفيديو مزيان مزيان وعاد خدميها. المهم غادي تجيبوا المرآة الشيطانية، راها موجودة كاينه هكا كتكون، هانتوما البنات، هي هادي البنات. الا بغيتو تخدموها وبغيتو تفكوها راه كيتفك داك التقاف. هادي انا راه نتوما غتشوفوا راه فيها الشمع. هادي déjà انا خدمتها ومولاتها صافي، قالت لي فكيها، انا فكيتها يعني فهمتي صافي. وديك الشيء اللي كيكون فيها ديك التصاور وديك الشيء شنو كنجيو كنديرو فيهم؟ كنحرقوهم يعني ماشي كنهزوها ديك التصويره ولا نرميوها ولا يعني فهمتي، لا كنجيبو ديك التصويره وكنحرقوها فهمتي. ومني كتسالي من ديك التصويره كتحرق، كتهزي داك الرماد ديالها وكتلوحيه في شي بلاصة تكون نقية. ملي كديري هاد الطريقة une fois كتحلي هاد المراية راه كيتفك ديك الثقاف، بلا ما نبقاو نزيدو نقولوا حتى شي معلومة اخرى. كتخدم راه الناس ها هما كاينين معايا راهم خدموها وراها ناجحة ليهم 100%، راه كاينين معانا وناجحة ليهم 100% وراه شاده ليهم سنين يعني فهمتوا البنات. راه خادمينها ومخبعينها ومزيانه، اش نقول لكم راها خدامه ليهم. ها نتوما غتجيبوا الشمع هنا، غتذوبوا شوية الشمع وغتلصقي التصويره ديال الشخص هنا، والصورة ديالو تكون كتشوف فينا هنا في الكاميرا، ما تكونش كتشوف هنا في الشمع، تكون كتشوف فينا هنا في الكاميرا. وهاد المراية هادي غادي تشوفي فيها انت، غتبقاي تشوفي فيها انت، تشوفي فيها. من بعد عاد غادي نلصقو، يعني عاد غادي نحطو هاد المراية بحال هكا مع الوجه ديالنا، حنايا راه كاين هنا يعني فهمتي، حنا شفنا في هاد المراية. من بعد البنات غادي نقول لكم شنو غديروا. غتقولوا ثقفتك انت كتشوفي في هاد المراية وكتشوفي في وجهه هو يعني فهمتيني. غتقولي ثقفتك هي فلان ولد فلانه، انا فلانه بنت فلانه. غديري بحال هكا وانت كتشوفي هنا وهنا وتقولي ثقفتك هي فلان ولد فلانه، انا فلانه بنت فلانه، على 100 وليه ووليه، و100 عزبه محضيه، و100 حوته بوريه، و100 جنيه، ما يتحل حزامك غير عليا انا ولا الجنيه. ثقفتك يا فلان ولد فلانه، انا فلانه بنت فلانه. كتقولي الاسم ديالو واسم الام ديالو، الا ما عندكش الاسم الام كتقولي حواء، لان التصويره كافيه. راه كاينه التصويره، كاين الشخص نيت براسو، انا فلانه بنت فلانه، على 100 وليه ووليه، و100 عزبه محضيه، و100 حوته بوريه، و100 جنيه، ما يتحل حزامك غير عليا انا ولا جنيه. هادي البنات راها وصفه ساهله، وغتبخري هادي بالجاوي الابيض، وغتجيبي حبه العشق غنحطوها فوق الوجه ديالو، وغنجيبو شوية د العسل ندهنوا ليه داك الكماره شوية باش تولي حلوة، وغادي تجيبي وغتسديها صافي. غير نقراو عليها في البلاصة. نسدوها. انا ما عطيتكمش المكونات بزاف، ما عطيتكم حتى حاجة باش ما تقولوش كثرتي علينا ولا عطيتينا بزاف ولا هذا ولا هذا، ما عندناش. لان كاينين دابا معانا كيشوفوا الفيديو الناس اللي في اوروبا والناس اللي في السعودية، في الامارات، ما عندهمش بزاف د الحوايج، ولكن الناس اللي في اوروبا راه موجودة هاد حبه العشق، والناس اللي في السعودية والامارات راه موجودة عندكم هاد حبه العشق، ها هي راه كاينه موجودة. كاين اللي كيقولها مم العين، كل واحد اشنو كيسميها. هي هادي حبه العشق. هادي البنات نقول لكم واحد الحاجة عاد نكملوا الفيديو، غير باش نعطيكم واحد المعلومة. هاد حبه العشق هادي راه ممكن تهزيها في بسطامك، هادي في الصويك ديالك، في البسطام ديالك، راه زوينة. هادي راه قبول البنات، هذا قبول. هادي هزيها ديرها في البسطام ديالك وخليها ونسايها، ها هي هزيها في البسطام ديالك، هي وحيده، ديرها في البسطام ولا ديرها في الصويك اللي كتهزي دائما يعني، وخليها دائما في جيبك. هذه دائما خليها في جيبك، راها زوينة بزاف. المهم البنات وغتسدي هاد المراية كما قلت لكم، وغتلوي عليها السكوتش الابيض، ماشي الكحل، السكوتش الابيض، لوي مزيان. ايوا ورحميني على هاد المراية اللي عطيتك، وغتشوفيه لا باقي مشى عند شي وحده، ولا باقي خانك، ولا باقي شاف شي كماره اخرى. قلت لك ما ترحمينيش، انا عطيتك وصفه اللي هي زوينة، وغتلقاو الكلام في صندوق الوصف. هاد الهضرة اللي خليت لكم دابا غتلقاوها في صندوق الوصف، ولكن البنات طبقوها، راه كنقول لكم طبقوها كما هي، ما تزيدوا ما تنقصوا، ما تزيدوا ما تنقصوا. قال لك الزيادة من الشيطان، ما تزيدي ما تنقصي، كما عطيتها لك ديريها. غتقولي ثقفتك هي فلان ولد فلانه، يعني الا ما عندكش الام قولي حواء، انا فلانه بنت فلانه، على 100 وليه ووليه، و100 عزبه محضيه، و100 حوته بوريه، و100 جنيه، ما يتحل حزامك غير عليا انا ولا جنيه، يعني ما غيتحلش حزامك الا عليا انا ولا على شي جنيه. صافي. وتبخريها بالجاوي الابيض، ضروري متبخريها بالجاوي الابيض، وسديها تتبخر ونسدو ولوي بالسكوتش، ما تحليهاش الا نهار تبغي تحليها، غتقولي نطلال ولا لا، صافي الا حليتيها راه خسرت، عاودي وحده اخرى جديدة، تعاودي وحده اخرى جديدة. هذه عطيتها لكم سهلة، هذه عطيتها لكم البنات راها سهلة، راه ما فيهاش مكونات. يلا طبقوها وردوا عليا الخبار، واي وحده بغات.